D'abord, غادي نشوفوا la dioptre plan. Alors, définition, c'est quoi un dioptre plan? Alors, une dioptre plan, c'est une surface plane sépare deux milieux transparents d'indices différents. Donc, d'abord, تكون هي بحال قلت واحد la surface plane تسيباري ليا deux milieux transparents تيكونوا les indices ديالهم différents بحال الماء و الهواء مثلا. دونك الوغ قلنا هاد لا سيرفاس بلان تيكون عندنا واحد المهم هاد لا ديوبتر هادي تيكون عندنا واحد لو سومي هنايا اللي هو اس تيكون في هاد لو بوين هادي. دونك عندنا 4 كا بالنسبه لهاد لي ديوبتر. تيكون عندنا بروميير كا الا كان عندنا ا تيكون اوبجي ريال و تيكون هذاك ان 2 اللي هو لانديس دو لا سورتي تيكون عندنا supérieur à l'indice d'entrée. Donc وتنختاروا مثلا لو سونس بوزيتيف من اليسار اليمين. دونك هنايا ا بريم سي هنا تكون عندي واحد ليماج فيرتويال. اول حاجه تنطراسي تيكون عندي لوبجي قلنا في اليمين. الا كان عندي لوبجي في اليسار ديما تيكون عندي اوبجي ريال. دونك عندي هاد لوبجي ريال هذا تنطراسي لا نورمال دونك ديما واحد الحاجه ديما الا بغيت ندير بحال هكا الا بغيت ريفراكتا هاد لو غايون هذا تنشوفوا داك لانديس. الا كان هذاك لانديس فين غادي هاد لو غايون هذا الا كان هذاك لانديس دو سورتي supérieur à l'indice d'entrée فهاد الحاله ديك لونغل بين هاد لو غايون و لا نورمال تديمينيا. ديما الا كان هذاك ان 2 داك لانديس دو سورتي كبر من لانديس دونطري هذيك لونغل بين لو غايون انسيدون و بين هذاك لو غايون و هاد لا نورمال تديمينيا. دونك من بعد تنطراسيو هنا واحد البوانتي باش تخرج لنا واحد ليماج كي دايره اللي هي ا بريم كي دايره فيرتويال. حيت ديما ليماج باش تكون ريال خاصها تكون في اليمين باش يكون ان اوبجي اللي هو ريال خاصو يكون في اليسار. دونك هنايا ليماج كي دايره ليماج فيرتويال هي تكون ديفيرجونت تنبدا ندير واحد البوانتي باش نخرجها. دونك ليماج تكون فيرتويال. دونك دابا غادي ندوزو لا دوزيام كا. الوغ لا دوزيام كا عندنا واحد لوبجي كي داير واحد لوبجي تا هو ريال ولكن هنايا الفرق اللي كاين هو ان 2 اصغر من ان 1. دونك عندي هنايا ا تنطراسيو هاد لو غايون هذا من بعد تنطراسيو لا نورمال و تنشوفو قلنا لانديس دو سورتي كبر صغر من لانديس دونطري. دونك هنا في هاد الحاله لونغل بات كبر. دونك لونغل بين هاد لو غايون و لا نورمال بات كبر. الوغ من بعد تنطراسي هاديك ليماج ها هي غتخرج ليا هنايا. دونك هادي ليماج ا بريم كي تتكون فيرتويال. حيت علاش قلنا فيرتويال حيت هاد لو غايون كيدير ديفيرجون و زيد ما عنديش ديك ليماج ديما خاصها تكون في اليمين. الوغ دابا غادي نشوفوا لا تروازيام كا. الوغ لا تروازيام كا عندنا لو ا كيدير سي ان اوبجي فيرتويال و ان 2 صغر كبر من ان 1. دونك هما تيديروا لي ا بريم و تيديروا لي ا و تيقول لك عطيني فين كاين لو سونس نتاع اش نديرو هنايا. دونك هما راسمين ا بريم. دونك ا بريم كيدير سي اون ايماج ريال. الوغ في هاد الحاله تنشوف دونك هنايا اول حاجه منين راسمي لي هاد ا تنبقى تندير هاد ا اون بوينتي و تنطراسيها. دونك تيخرج لي هاد لو غايون ليمينو اللي هو لو غايون انسيدون. دونك تيخرج ليا من بعد تندير المهم تنخرجو هذاك لو غايون انسيدون ها هو. دونك كنا بما ان هاد لو غايون تنشوفوا هذاك لانديس دونطري قلنا لانديس دو سورتي كيدير صغر من لانديس دونطري. دونك هذيك لونغل كيبات دير بين هاد لو غايون و لا نورمال كيبات صغار. دونك هاي دونك ليماج كيديرها ا بريم ريال. علاش قلنا حيت ديما ليماج تكون في اليمين وعندي لوبجي كيدير لوبجي فيرتويال حيت عندي في اليمين خاصو نورمالمون يكون في اليسار. دابا غادي نشوفوا لا كاتريام بارتي لا كاتريام كا باردون. عندي واحد لوبجي فيرتويال سا فو دير ان 2 عندي ان 2 صغر من ان 1. الوغ في هاد الحاله تعطيونا ا و تعطيونا ا بريم و تعطيونا ا. تيقول لك رسم لي هذاك لو غايون انسيدون.
صافي. دابا هنايا عندي ا بريم، عندي هذاك عندي داك لوبجي. بما انه عندي داك لوبجي شنو تندير؟ عندي داك لوبجي تنطراسي اون بوينتي، تندير هنا اون بوينتي وتنخرج هذاك لو غيون انسيدون. من بعد قلنا هنايا، المهم من بعد قلنا هنايا اشنو قلنا هنايا؟ بما ان ليماج، بما ان هاد لو غيون انسيدون لانديس دو سورتي كيدير، لانديس دو سورتي باردون صغر من لانديس دونطري. دونك هاديك لونغل بين هذاك لو غيون وهذاك ولا نورمال بات كبار. دونك هاي هادي هي ابري. دونك عندي ليماج كي دايره ريال. الوغ دابا غادي نشوفو لا ديك لا ريلاسيون دو كونجوغيزون بالنسبه للجيوبتر بلان. Alors, بالنسبة للجيوبتر بلان, c'est pas toujours stigmatique, c'est-à-dire qu'il ne donne pas toujours une image unique de l'objet. Alors, في هذه الحالة مثلا عندي هنايا عندي تندير واحد ليكزومبل نتاع هاد لونغ. عندي مثلا عندي واحد لونغل بلان، واحد الجيوبتر بلان باردون d'aindices différents. مثلا هاد l'indice d'entrée est égal هو n و l'indice de sortie اللي هو n prime. alors هنايا هادي هو لوبجي ا، تنطراسي لو غيون. من بعد تندير هذيك لا نورمال باش نطراسي داك لو غيون دو ريفراكسيون. دونك هنايا تنطراسي هاد لو غيونمون هذا. من بعد تنشوفو قلنا لانديس هنا تنعتبروا بان لانديس دو سورتي يعني ان بريم كبر من ان في هاد الحاله. دونك هنايا هذيك لونغل بين هاد لو غيون و داك بين لو غيون و لا نورمال كي دايره تديمينيا. دونك بيعتيني هذا هو لو غيون بيعتيني. دونك قلنا ان بريم كبر من ان. دونك هذاك لو غيونمون اللي بيخرج ليا بينو وبين هاد لا نورمال، لونغل بينو وبين هاد لا نورمال بات ديمينيا. دونك هو هاد لو غيون هذا. دونك من بعد تنديرو عندنا طونجونت اي. شنو هي طونجونت اي؟ عندي هنايا هاد اي راه هي هاد لونغل هادي. دونك طونجونت اي اول حاجه بعدا عندي لا ريلاسيون دو سنيل ديكارت. شنو هي؟ دو ريفراكسيون n prime sinus i prime est égal à n sinus i. من بعد تنخرج طونجونت اي، تنديرو طونجونت اي. شنو هي طونجونت اي؟ شنو هي اي؟ هي هادي. دونك هادي راه هي هادي، يعني عندي زاويتان متناظرتان تكونوا متقايستان. دونك طونجونت اي تيغال اس اي، يعني الضلع المقابل على الضلع المحادي. دونك هي اس اي على اس ا. بالنسبه لطونجونت اي بريم ها هي عندي اي بريم هي هادي. دونك راه هي هاد لونغل هادي. دونك هي هادي اي بريم. دونك شنو هي طونجونت اي بريم؟ هي اس اي على اس ا بريم. دونك من هنا من هاد لي دو ريلاسيون تنخرج اس اي. الوغ عندنا اس اي est égal à quoi؟ est égal à اس ا طونجونت اي. من هاد لا ريلاسيون وعندي عاوتاني اس اي est égal à اس ا بريم طونجونت اي بريم. دونك تنديرو القانون تاع التطابق. عندي اس ا طونجونت اي est égal à اس ا بريم طونجونت اي بريم. دونك اس ا بريم est égal à اس ا طونجونت اي على طونجونت اي بريم. دونك شنو est égal à اس ا؟ شنو هي طونجونت اي؟ هي سينوس اي على كوسينوس اي، و طونجونت اي بريم هي سينوس اي بريم على كوسينوس اي بريم. دونك اس ا بريم est égal à quoi؟ est égal à اس ا سينوس اي على هنايا تنديرو هذا وهنا تنديرو المقلوب. دونك هي سينوس اي على كوسينوس اي فوا كوسينوس اي بريم على سينوس اي بريم. دونك قلنا على سينوس اي بريم. دونك اس بريم دونك اس ا بريم باردون est égal à اس ا اس ا. هنايا تنديرو بحال قلتي حنت تيكون تبادلي. دونك اللي سبقنا فيه هو الاول بحال دابا سينوس اي فوا كوسينوس اي بريم هي كوسينوس اي بريم فوا سينوس اي. دونك تنعوضو. دونك هي كوسينوس اي بريم على كوسينوس اي فوا سينوس اي على سينوس اي بريم. دونك هنا تنستعملو لا ريلاسيون دو سنيل ديكارت. الوغ لا ريلاسيون دو سنيل ديكارت تنخرجو منها هاد سينوس اي على سينوس اي بريم est égal à اي بريم على ان بريم باردون على ان. دونك اس ا بريم est égal à اس ا فوا كوسينوس اي على كوسينوس اي بريم على كوسينوس اي فوا ان بريم على ان. دونك هنا فهاد كوسينوس اي بريم و كوسينوس اي تنستعملو كونديسيون دو غوس. الوغ اش تقولنا الكونديسيون دو غوس؟ تقولنا الا كان عندنا واحد الغيونمون
les rayonnements lumineux sont un peu inclinés à l'axe principal. Donc les angles sont très petits. Donc sont très petits. Tend vers 0. Donc I' tend vers 0, I' tend vers 0. Donc cosinus 0 est égal à 1. Cosinus 0 est égal à 1. Donc tend vers 1. Donc je vais vous la relation SA' est égal à SA fois N' à la N. Donc N à la SA est égal à N' à la SA'. Voici la relation de conjugaison de dioptre blanc.